السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات الصيدلة المتخصص. لو عايز تنفذ أي حاجة من محتوى الحلقة يفضل يكون تحت إشراف طبيب تأكد إنها متوافقة مع الأنظمة الصحية الموجودة في البلد. حلقتنا النهاردة عن الأدوية اللي بتسبب الشخير. الشخير مشكلة معروفة بتحدث أثناء النوم، وبيبقى سببها إن الهواء بيخش بشكل بيتدفق إلى داخل الرئتين بشكل مضطرب، وده بيؤدي إلى اهتزاز الأنسجة الأنفية والفمية بشكل معين بحيث إنها تدي الصوت بتاع الشخير. في أدوية معينة بتشجع على حدوث الشخير زي أدوية الحساسية. هم 3 أنواع: أدوية الحساسية، الأدوية المستخدمة في الاكتئاب، والأدوية المستخدمة في القلق والتوتر. يبقى أنا عندي أي أدوية ليها بتشتغل على الاكتئاب، على القلق أو التوتر، اللي هي بنسميها أدوية نفسية عموما، والأدوية بتاعت الحساسية لأن هي بتؤدي إلى ارتخاء الجسم، يعني الجسم ما بيبقاش شادد نفسه، اللي بيبقى نايم بعمق. ويمكن في ناس كتيرة مع الأسف ابتدت تستعملها اليومين دول أو من فترة كوسيلة لاقتلاب النوم، ان هو عايز ينام بسرعة فبياخد حباية الحساسية او حباية، حتى بيبقى بياخدوا ادوية برد بحيث ان هو عايز يروح في النوم. واللي بيعاني من يعني حالة اكتئاب او قلق بياخدها بوصفة طبية طبعا عشان فبتهديه وبتعمل له ارتخاء في الجسم، فده بيبقى سبب من اسباب الشخير المتعلق باستخدام الادويه. طب الحل ايه؟ لو انا اقدر، يعني لو انا بستخدم الدواء ده بمزاجي، يعني الناس اللي بتاخد حبايه حساسيه عشان تنام، يفضل ان هو يرهق نفسه بالعمل المستمر في فترة الاستيقاظ بحيث ان هو يجي طبيعي ان هو يبقى عايز ينام. تقلل المثيرات اللي هي قبل مرحلة النوم بمثلا 3 ساعات، يعني 3 ساعات بقى مفيش تلفزيون، مفيش قبل النوم 3 ساعات مفيش تلفزيون، مفيش فيسبوك، مفيش وسائل تواصل اجتماعي. تحاول ان انت تهدي نفسك قبل فترة النوم. وان شاء الله هنسيب روابط برضو قبل في نهاية الحلقة، المفروض تكون ظهرت جنبي دلوقتي، ممكن تساعد على هذا الموضوع. بالنسبة بقى للاكتئاب والقلق والتوتر، حاول ان انت تجتهد ان انت تحسن نفسيتك قدر الامكان. وبكده بخلص حلقتنا النهارده، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.